الفلوس هي مش هدف، هي وسيلة. لو لسه بتجري ورا الفلوس زي أي واحد بيبص على ورقة الدولار وكأنه ده الحل، يبقى في حاجة غلط. لأن الفلوس لو كانت هي الهدف هتكون زي اللي بيجري ورا سراب وفي الآخر مش هيلحق حاجة. الفلوس مش بتيجي من ورا الشغل بس، دي بتيجي من ورا العقلية الصحيحة. يعني بدل ما تكون زي واحد بيجري عشان يلاقي فلوس، خلي الفلوس هي اللي تجري وراك. يعني لما تتعلم تسيطر عليها هي اللي هتيجي لوحدها. فاكر لما كان في واحد قال الفلوس مش مهمة، بس اللي عنده فلوس هو اللي يقدر يقول كده؟ ده كان مجرد مزحة. بس الحقيقة إنك لما تحترم المال وتفهمه هيخدمك أكتر من أي حاجة تانية. مفيش حاجة اسمها هبدأ بعدين. لو فكرت كده هتفضل دايما في نفس المكان. خلي الوقت هو حليفك وابدأ من دلوقتي، حتى لو البداية بسيطة. زي ما بنقول في مصر، اللي بيبدأ يزرع شجر مش لازم يستنى يتقع عليها العصفور. خليها هي اللي تدور على العصفور. في الآخر المال مش هو اللي يحدد قيمة حياتك، لكن العقلية اللي بتشغلها هي اللي هتحدد. اشترك دلوقتي.